الوصفه طبق عائلي يجوك ضياف انت ووليداتك في رمضان بواحد المكون كياكلوه ما حش يعرفوا انه هذه الوصفه فيها هذيك الخضره. يلا تبعي معايا للاخير تكتشفي الطريقه كيفاش حضرنا اللي لازم تتبعيها من الالف للياء. الوصفه تاع النهار اليوم اول حاجه نبدا بها عندي هنايا كميه تاع الشوفله اللي كنت غسلته وقطعته هكذا صغير ما يهمش يعني تقطع كيفاش يكون. من بعد هنا واش نديرلو كميه نتاع فلفل الكحل هكذا غير شويه باش يمد لنا بنا. واش نزيدلو رشه فقط تاع الملح باش ما يطيبلناش الصامت هكذا. ونديرو الفور يعني حتى يطيب ماشي راح ياخذ الوقت بزاف يا ربي 15 دقيقه يكون طاب. اذا نفورو حتى يطيب ونرجع لكم في الوقت اللي شوف لو عفوا راهي فوق. انا عندي زوج طرف تاع الدجاج درتهم يعني يتجمروا شويه يتخلاو. ندير عليه هنايا بصله اللي كنت حمضها ولا سكرفجيها هكذا باش نحصلوا على مريقه تكون خاطره وبنينه. بعد ما تقلبي هذاك البصل مع البصل مسكرفج عندي هنايا حبه تاع طوماطيش كنت رحيتها حتى هي نضيفها على هذاك البصل. بالنسبه للتوابل ندير لهم فلفل الكحل ندير لهم شويه نتاع راس الحانوت وندير الملح. ندير كميه تاع الملح وما نكثرش. نزيد لهم شويه تاع المعدنوس يابس ولا طري. انا عندي يابس طري ما شريتش اليوم يكون طري ديري طري احسن. ونخليهم هكذا يتقلاو لنا مليح حتى تشوفي هذيك الطوماطيش يعني تجمرت مع البصل. اذا هنا بعد ما تقلى لي مليح يعني شوفوا تقلى لي هذاك البصل مع الطوماطيش. هنا من بعد واش ندير الحميصه يعني على حسب ما تحبي ونمرق بالماء يكون سخون. بسم الله قسم يطيب لي الدجاج ديال الكميه اللي تكفيني باش هذاك الدجاج يطيب. اذا هنخليه حتى يطيب الدجاج مليح تتجمر لي لاصوص نقدمها مع الخبيزات اللي رايحه نحضرها. من بعد ما طاب لي الشوفله هنا واش ندير هنا نجيب طرشون اللي يكون نقي تاع كوزينه نحط هذاك الشوفلور. هنا هذه لاستيس باش يجينا الشباب الشوفلور تاعنا نديرلو هكذا. اصلا فورته ما حبيتش نغليه باش يعني ما يشربش بزاف الماء هذا باش الدجاج تاعنا يجونا شابين. ونزيد نعصر شوفوا الماء اللي خرج للبنات نزيد نعصروه هكذا نعصروه مليح في الطرشون. شفتوا شحال خرج لي وكنخلي هذا الماء راح ندير كميه اكبر نتاع لاشابليو ما يجوناش بنين بزاف. اذا نعصروه مليح مليح اذا بعد نديرو هكذا في ريسيبيون. شوفوا هذاك نتحصلوا عليه ناشف هادي هذاك الشوفله شوفوا معنا. بعد انا واش نزيد له كميه تاع لا فيونداشي. شوفوا شحال يعني كيما ديري الشوفله ديري لا فيونداشي كيما تقدري تعوضيها بنص صدر نتاع الدجاج مطحون يعني يعطونا بنه يعني بنه الفيونداشيات هنا بنه وتاع الدجاج هنا بنه اخرى انت ديري باش حبيتي. عندي هنايا بصله صغيره مسكرفجه نزيد عليهم زوج مغارف كبار نتاع لا شابلور بيضه كامله كميه نتاع المعدنوس. نتبلو الخليط تاعنا ندير فلفل الكحل كميه تاع الملح ما نكثرش ما ننساش اني درت في الشوفلور ندير غير كميه قليله هكذا تاع الملح. نزيد له شويه نتاع راس الحانوت شويه يعني كيما درنا في المرقه نديرو هنايا. من بعد نخلط كلش بيدي حتى نحصل على خليط شوف. لكن لو كان داك الشوفلور تخلوا له الماء
يعذبكم وتصيبي روحك غير تزيدي في لاشابلور بعد ما يجيكمش بنان بزاف. بهذا الشكل هذا ونرمدهم في الفرينه بهذه الطريقه. اذا نكمل كامل الكميه اللي عندي، يعني فاش مليح هاد الوصفات ما نديري كميه قليله تاع فيونداشي ولا ديري نص صدر تاع دجاج، لكن راح يدير لنا كميه لاباس بها. اذا نكمل كامل هاد الكميه اللي عندي. اذا هاهي الكميه اللي دارت لي، ندير المقله تسخن ونبدا نقلي. من بعد ما سخنت نستف هذوك الصبيعات اللي وجدتهم، من بعد نقلبوا الجهه الاخرى بهذه الطريقه. يعني في هذه الوصفه تاع نهار اليوم اللي ياكل ما راحش يعرف انه راه ياكل الشوفله. اذا نقلبهم كاملين ونخليهم حتى يتحمروا لي من كامل الجوانب. من بعد ما طابوا وتحمروا نحيهم من الزيت، نديرهم على حاجه هكذا يتشربوا. ريحتهم هايله البنات، وكنديروا الدجاج تبدل كامل الريحه. دوك كل واحد هو شي حل. اذا نكمل نقلي كامل الكميه اللي عندي. اذا هنا بعد ما طاب لي الدجاج نحي هذوك الاطراف تاع الدجاج هذا باش ينشفوا. اذا نحيهم. اذا هاي المريقه اللي تحصلت عليها، شوفوا الشكل تاعها شحال شباب. من بعد ندير هذوك الخبيزات ولا هذوك الصبيعات اللي قليتهم باش يتشربوا لي كامل البنه، ما هما يزيدوا البنه تاعهم داخل في لاصوص. اذا نخليهم يغلوا هذاك واحد ال5 دقائق فقط ونطفي عليهم، يعني حتى هما رايحين يزيدوا يخثروا لي هذه المرقه. اذا يغلوا 5 دقائق ونطفي عليهم. اذا هنا بعد ما غلا نطفي عليه، راه واجد المريقه بنينه بنينه رائعه. اذا نسربوه ونشوفوه واجد ناعمه. الوصفه تاع نهار اليوم هي معنا واجده. قدمتها بشويه تاع المعدنوس، ستفت هذوك الصبيعات هكذا في الطرف، طراف تاع الدجاج في الوسط، الحميصه. شوفوا هذيك المرقه كيفاش جات، والله البنات غير جا بنين سكر. نتمنى انكم تجربوه. هاد الخبيزات جاو بزاف طريين وبنان، واللي ياكلهم ما راحش يعرف انه فيهم الشوفله. جربي الوصفه، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.